الكبيدات، بغيت نقول لكم واحد الحاجه. عرفتي شنو البنات؟ خرجت عييت، زعما تزوجت وطلقت، تعرفت على بزاف د الناس، خرجت مع بزاف د الناس. كان الراحة اللي كنكون مرتاحة ملي كنكون مع هذا mais ميمكنش، mais والله ما كذبتش عليكم. واخا كيعصبني شي بعض المرات، كنبقاو نضاربوا، ما تنضربوش بزاف صراحة انا وياك، مفاهمين والله. عرفتي ما يمكنش صراحه. نقول لكم واحد الحاجه، والله تسعدات المراة ديالو، زعما مرتو لا تكون كتبغيه وكتحماق عليه وكيحماق عليها. اقسم بالله لا بصح حمزه، تكون كتحماق على شي وحده نتايا، عرفتي ما يمكنش سعداتك به. راه شنو نقول لك، فين ما تمشيني. فين ما حطيتيه فهمتي. سمعتنا الخوت. فهمتك. والله الا حمزة ظريفة البنات، كتخرجي معاك تحسي براسك مرتاحه، تحسي براسك حره، تحسي براسك libre.